مشور للدار، شري صوالح مشور. كاع الدرك عندي عند باب الدار، درك الوطني تاع بلدية حاسي رفدني. قلت له شا كاين؟ قال لي ركب معنا تروح. قلت له قول لي علاه نروح؟ قال لي ركب معنا. ركبت انا وروحت، كي جاو ديني في الطريق قلت له الشيف راك دايني. كانوا معك غاشي ولا؟ كانوا معايا ثلاثة تاع ناس. صح. قلت له الشيف راك دايني؟ قال لي ركب واسكت ما تهدرش. بعدني مع الطريق منا داير. وين هي بلاصة؟ معطيك بحنيفيه. معطيك بحنيفيه، بلاصة تاع ظلمه ما كاش الغاشي زعما. بلاصة خالية ما بعيدة على بلديه حاسي. نزلني فتشني ما صاب والو. قلت له سي الشيف طلقني نشور، ضربني بصبعه. قال لك ضرب فيا؟ قال لي قلت لك بالله وزاد ضربني. ضربني ورفد من طيحوني هما اربعة. تحاملوا فيك؟ تحاملوا فيا هما اربعة. هذو اربعة تاع الدرك تحاملوا فيك؟ اربعة الدرك تحاملوا فيا. واحد ضربني ببونيه كي طيحني في الارض، حط لي ركبته هنا على رقبتك. قلت لك وراه ضربني هنا في الاخر، راه كاع حارتني منا بالرونجاس. مثل خلوني طايح في الارض وراحوا ركبوا في اللوطو وهربوا. طلقوا ذوك الناس اللي كانوا معايا طلقوهم راحوا خلوني. ما داوش ما هودوكش la brigade سقساوك ولا ما داروش معاك؟ ما سقساني ما داني عاير لي، ما قلت له ما فهمنيش كاع علاه ضربني. انتم علاه ضربتوني؟ ركبوا وراحوا قلعوا شعور. بقاو في الزنقة رفدوك وضربوك وصاي. عند الدار رفدوني. هذا الدرك الوطني تاع بلديه حاسين. بلديه حاسين. تحاملوا فيك ربعه تاع الدرك. ربعه الدرك تحاملوا فيا. صح. ضربوني ما مدروا لي صوالحي ثاني كانوا في جيبي، نقاسوهم على باش وين راحوا. وني طالب في حقي بالدرك. زرقوا لك عيني، زرقوا لك. ضرب هذه وخا la brigade برا. هذه خاطي ما داوش la brigade. ما دانيش la brigade وحقق معايا وما قاليش تا كاين علاه درنا لك هاك. باش دروك علاش هي الحاجة اللي وصلتهم ضربوني. بانت لي حقره، حقروني وصي. حقره هاو حقروك. حقروك. هذه هو طالب من العدالة تحقق، باغي العدالة تحقق في ذا الامر. تجيب حقك من العدالة. حقي تجيبها لي من العدالة. نعم. ان شاء الله ان شاء الله. اللي راه يعرفهم الشاف تاعهم اللي خرجهم في الليل يعرفهم. ان شاء الله ان شاء الله يا ربي تدي حقك ان شاء الله، تدي حقك. ان شاء الله. اعتداء على المواطن هذه، الدرك الوطني تاع القانون اعتداء على المواطن. طريقة إرهابية. لا قانون ولا شكل قانون هذا ما عرفناش حنا. طريقة إرهابية هذه عاملوني بها. إرهاب هذا إرهابي هذا. قاسوني في شعبان قشم قطعوه لي، قاسوني في الصلمة وخلوني وراحوا. هذا ما كان رافد كوكايين، ما كان رافد سلاح، ما كان رافد والو، هذا مواطن عادي. قلت لهم كان عداو عليه الدرك الوطني. سقسيتك قلت القانون هذا وراه. إلا كانش ما عندي حاجة قبل معاكم قول لي، قلت له تعرف عليا حاجة قول لي، قال لي كيما نبغي أنا. قال لي لا بالتشكي روح للتبون واشتكي. كاش اللي يهضر معنا؟ قال لي روح للتبون واشتكي. قال لي روح للتبون واشتكي. ما كان لا قيادة لا كاش قيادة، كاين رايس وكاين هو. قال لك حنا نحكموا. صح. هذه هي.